طلبنا هارديز، جبنا بس الوجبة الأولى، بدنا نجيب الوجبة الثانية، فخليكم معنا. حنين هلا أو حنين هلا ماسكة الوجبة الرئيسية غير اللي موجودة هلا على الطاولة. so هلا حنفرجيكم طلبي. okay يلا خليكم. هذا طلبنا chicken، وهاي بطاطس، هاي بيبسي، مي، هاي حنين. okay وهلا خليني اورجيكم طلبي. هلا طلبت الما. okay هلا رح نورجيكم طلبي. هاي البرجر، هاي المي، هاي البطاطا والبيبسي. وهلا رح نرجع لكم بعد ما نخلص اكل. okay نحن هلا قاعدين لساتنا عم ناكل. انتم ملاحظين اشي؟ الكاميرا. okay الكاميرا قاعد. هلا احنا حناكلها بس قدامكم شوي، 5 دقايق حناكلها قدامكم. okay؟ موافقة؟ انا خليني اخلصها والله، بس كثير زاكي. هذا هارديز. احنا ثلاثة مع حنين دجاج. نفس الاشي، نفس الطلب، صح؟ من جد، مع انه ما كنا مع بعض. كل وحدة طلبت من جهة. انا بدي اوريهم حنين. حنين تفضلي. يا حنين حنين. okay حنين ما بدها هلا تطلع على الكاميرا لانه هي شوي، ولا بدك تطلعي؟ بدك تطلعي؟ okay okay هي هيها اجت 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 هيها. okay فاحنا الثلاثة هلا راح افرجيكم بالاول صورنا. صورنا صور بجد كثير حلوين. يلا خلينا نشغل الكاميرا. لا فاحنا تصورنا كثير صور حلوة كثير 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 بتجنن. هذه اول صورة. ياي شوفي هاي احلى حركة. هذه الصورة الثانية. هلا حنورجيكم الصورة الثانية. يلا يلا. طبعا هلا احنا انا لحظة شوي لحظة شوي احكي شو صار بهاي الصورة اللي هلا فرجيتكم اياها. حنين علق ايدها بشعري، يعني هيك معطط ومعط. فاحنا هلا قاعدين يعني خلصنا تقريبا اكل. تقريبا خلصنا، بناكل نتمشى شوي بعدين بعدين كل واحد. لا بدنا ناكل كريب. لا بلا لا حنين رايحة تشتري. اسألي اسألي مش رايحة تشتري كريب؟ كريب؟ بلا بس راح اروح اشتري Happy Meal لهون. تعالوا. شايفين انا كنت عارفة. يلا هلا نحن رايحين، نحن معكم. okay نحن هلا رايحين نطلب كريب، فخليكم معنا حنضل نصور. حنين احنا اول شيء التليفون. اول شيء احنا رايحين. طبعا احنا خدودنا كثير حمر من الشوب والله عن جد. هلا عينينا بقولك. هلا رح نفرجيكم لما نطلب. بينين. okay خلص بينتنا الحمد لله، تكرمت علينا وبينتنا والله. بدي Happy Meal. لا مو okay، تعالوا مو KFC. okay اجينا على KFC بالغلط واحنا بدنا هارديز. نروح على هداك. طبعا رح نشتري حلو تحلاية من fruit salad. fruit salad ما بيعرفوا هو بسبب اشياء. ها شو ها شو okay. لو سمحت. okay رح اورجيكم حاليا هي قاعدة بتطلب. طبعا الدور كثير شوي معنا، يعني شوي بس طبعا في تباعد، في تباعد قوي. بتعرفي انه انا نسيت كمامتي، وانا صراحة نسيت كمان. هاي هون بس معي بالشنطة امان، وكمان معي hygiene، ثلاث انواع hygiene، ثلاث انواع hygiene. hygiene من المطاعم، hygiene عادي، هاي ال hygiene العادي، و hygiene foam. wow فرجيهم وانا في تباعد اماني. حنين حنين حنين. عندي 2.